اهلا الغزاله ديالي، كيف نتوما؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ مزيانين؟ صحيحه لاباس؟ نتمنى ربي يلقاكم هذا الفيديو في احسن الاحوال ان شاء الله. اليوم جيت نشارك معكم هذا الموديل اللي كان تحت الطلب واحد المتتبعه معنا ان شاء الله. وهكذا دائما كنقول لكم اي وحده بغات شي موديل تخليه لي في الانستغرام اللي كنخلي لكم دائما في صندوق الوصف، وهكذا غادي نكون راه الاشاره ديالكم. كما كتلاحظوا اول مره غادي اول حاجه كنعملوا هو اننا كنفحصوا يعني الباترون كيفاش عامل. هنا عندي الباترون فيه يعني عفوا الموديل فيه واحد التقطيعه جات يعني تحت الصدر، وعندي هكذا الكميمات جاو فيهم قطعه وتا هما جاو بالتكريش، عندهم الخيط المطاطي في الاسفل. هادشي كامل غادي نشرحه معكم ان شاء الله. اول حاجه غادي نبدا بها هو الباترون، ومن بعد غادي نوريكم على الثوب ان شاء الله. فاول حاجه غادي نبدا بها هو غادي نحط عرض الكتفين ديالي مقسوم على 2 زائد 1 سنتيم. غادي ندخل ب 7 سنتيم ديال الرقبه، وغادي نهود ب 2 سنتيم بالنسبه للرقبه ديال الخلف. غادي نهود ميلان الكتف ب 3 سنتيم، وغادي نصل بخط كذلك. دابا غادي نهود بالتركيز ديالي عندي 22 سنتيم، وغادي نعمل الخط هكذا باش كنحصل على الخط اللي غادي نحط عليه محيط الصدر ديالي. قبل هذا الشيء غادي نعمل الخط الثاني اللي هو الطول ديال التقطيعه فين بغيت تكون عندي، يعني داك يعني هو هنا جا في الخصر. غادي نعمل الطول ديال الخصر ديالي، وغادي نصل كذلك بخط. دابا غادي نجي العبار اللي عندي في الكتف غادي نحطو على خط الصدر، وغادي نهبط هذا الخط بهذا الشكل هذا. غادي نجي الخط التركيز نقسمو على 2، وغادي نجي لهذا الخط هذا ونحط عليه محيط الصدر ديالي مقسوم على 4 زائد زياده الخياطه طبعا، وغادي نقوس بهذا الشكل. هنا في خط الخصر اولا في خط في عندي التقطيعه شنو كتساوي لي خط الخصر؟ دائما انا كنعمل هو يعني العرض اللي عندي في محيط الصدر كنعملو ناقص 1 هو اللي كنعملو في خط الصدر. الا كنتو هذا الموديل غادي تعملوه بلا لاستيك، فكنصحكم انه دائما المحيط اللي غادي يكون في هذا الخط الخصر ما يكونش صغر بزاف من محيط الصدر، باش هكذا ملي نجيو نلبسو الفستان ديالنا ما يحصل لناش اولا ما يوحلناش في الصدر ديالنا. كنظن انه واضح. المهم دابا على هذا الموديل دابا انا كملت عفوا باترون ديال الدار. دابا غادي ندخل التغييرات اللي كيكونوا بالنسبه للامام. اول حاجه كنبدا بها هو التقويره ديال الامام. كنهود 10 سنتيم كما يمكن لكم تصغروا الفتحه العنق، وطبعا تعملوا سحاب في الخلف اولا تعملوا صدفه. بالنسبه للكتف هنايا في الامام غادي نهود بواحد سنتيم بهذا الشكل، وغادي نصير بخط. يعني هذا اللون الازرق اللي كيبان لكم فاتح هو اللي كيمثل لي الباترون ديال الامام. غادي نجي الوسط ديال التركيز غادي ندخل بواحد ونص سنتيم، غادي نصل بخط هكذا بمسطره مستقيمه. وبالنسبه للكمال اما بالمسطره المقوسه بيستولي او البيروكي او بيستولي كيتخالفوا لي الاسماء ديالو، او لا هكذا غير بيدان صافي. دابا هذاك عندي الربع ديال الظهر والامام هنا، يعني انا غادي نمشي نفصل غادي نفصل يعني الظهر هو الاول عاد الامام. هنا غادي نجي باش لاحظنا بلي الفستان عندنا هنا فيه تكريش، فانا خصني نحصل على القطعه اللي في الاسفل. شنو غادي نعمل؟ غادي نخرج على العبار اللي ديجا عندي، غادي نخرج ب 20 سنتيم كما يمكن لكم تخرجوا بالمسافه اللي بغيتو ولا العبار اللي بغيتو باش هكذا تحصلوا على داك لي فرونس زايدين. انا غادي نعمل الطول ديال الفستان ديالي، وغادي نحاول انني في الجلايل غادي نعمل 50 سنتيم. يعني العرض ديال الثوب ديال يعني العرض ديالو ديال الجلايل من تحت يكون 50 سنتيم، وزدت من الفوق 20 سنتيم كما يمكن لكم. الا بغيتوا لي فرونس بزاف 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 غتعملوا حتى من الفوق غادي تزيدوا يعني نفس العبار اللي عندي لتحت غادي نعملوه الفوق. يعني غادي تجيني داك القطعه اللي في الاسفل غادي تجيني على شكل مستطيل. هنا في الجوانب باش نهدب الجوانب غادي نطلع ب3 سنتيم، وغادي نصيلها بهاد المسطره. هكذا كنكون كملت الرسم ديال الباترون بالنسبه للجزء العلوي والسفلي ديال الفستان. دابا غادي نقطع الظهر هو الاول، ومن بعد غادي نقطع الامام.
واحد النقطة مهمة هنا بغيت نشرحها لكم، فيما كتكون عندنا شي قطعة في شي مكان يعني في الخصر ولا دائما كنهدبوا الجوانب ديالها وكنطلعوا من الجانب. هنا غادي نطلع ب 2 سنتيم ان شاء الله. غادي نعمل لكم درس خاص باش نقول لكم كيفاش كنحسبوا هاد 2 سنتيم اولا 3 اللي كنطلعوا بها في الجانب ديال كل قطعة. هنا انا حصلت على الظهر، غادي نفصل الظهر ديالي قلت لكم، وعاد غادي نفصل الامام، وهادشي كامل غادي تشوفوه معايا ان شاء الله. دابا غادي نفصل هاد الجزء هذا حتى هو، وغادي نكون فصلت هنا كملت الباترون ديالي بالنسبه للجزء العلوي والسفلي ديال الفستان ديالي. ودابا غادي ندوز باش نفصل معكم الكم ان شاء الله. دابا غادي نجي باش نرسموا الباترون ديال الكم ديالنا. بالنسبه للباترون ديال الكم غادي نخليه لكم في صندوق الوصف بالتدقيق. بالنسبه للمبتدئات اللي عندهم باقي عنده فيهم كيجيهم كبير ولا صغير ولا هادي، غنعطيكم طريقه سبق اللي عملتها معكم كيجي لكم قالب. المهم هنايا عندي مستطيل رسمته اللي غادي نرسم عليه الكم ديالي، غادي نهود ب 14 سنتيم. حتى هذه قايله لكم كيفاش كنحسبوها على هذا الخط ديال 14 سنتيم. غادي نكون حسبت انا الدوره ديال الحرده الابط اللي عندي اللي عندي في البياسه ديالي، وكنحطها كنعملها ناقص واحد. اللي كنجبر مثلا جبرت 27 كنعملها ناقص واحد 26 هو اللي كنعملو هذا الخط هذا. طبعا كنقسمو على 4، والنقطه الاولى كنطلع بسنتيم، ونقص والجزء اللي في الاسفل كنهود بسنتيم بحال اللي موضح لكم في الفيديو. هنايا كنعمل الطول اللي عندي ديالكم، لان الكم عفوا عندي يعني فيه قطعه. فهاد الدوره هذه هي الدوره اللي كتكون عندي في يعني فين وصل لي مثلا فوق المرفق. هاد الدوره هذه كنحسبها يعني كنعبرها شحال عندي وكنحطها هنايا. بالنسبه للجزء اللي في الاسفل يعني الكمال ديالكم كنخرج العبار اللي بغيت شحال ما بغيت. مثلا ديال الزياده مثلا بغيت نزيد 10 سنتيم، لانه غادي تزاد لي 10 سنتيم في كل جهه. يعني غادي يكون يعني الدوره ديالكم العاديه زائد 10 سنتيم هي اللي غتكون القطعه اللي في الاسفل اللي غتجيني فيها داك التكريش اولا داك لي فرونس. وكنظن انه واضح. المهم هاد القطعه هذه فانا زدت لها 10 سنتيم، ياك انا نعطيكم هذه مثال. زدت مثلا 10 سنتيم، ولكن واحد الخطوه مثلا انا بغيت داك القطعه ماشي كما جاتني واسعه من الفوق تجيني واسعه حتى من التحت، لا بغيتها من الفوق مثلا تجيني واسعه بزاف، ومن التحت تجيني واسعه غير شويه ماشي بزاف. شنو غادي نعمل؟ غادي نجي القطعه اللي في الاسفل يعني دي من الفوق غادي نخليها هكذا كتكرش كامله واسعه، ولكن من التحت مثلا غادي نزيد غير 5 سنتيم ديال التكريش. فانا غادي نعبر العبر اللي بغيت يعني اللي بغيت نزيد في التكريش من الاسفل ديالكم، وغادي نحدد بنقطه، وغادي نرسم واحد الميلان للخط، وغادي نقطع كما غادي تلاحظوا معايا. هذه هي كاضافه زدت لكم. اما الا بغيتوا نفس الوسع اللي يكون عندكم من الفوق يكون من التحت فكيبقى اختياري. يعني انا وريتكم جوج طرق باش هكذا تعرفوا كيفاش يعني تخدموا الموديل ديالكم الا بغيتوا يجيكم من التحت يعني ما فيهش يعني يتكريش بزاف بحال اللي في الاسفل. المهم هذا هو الثوب ديالي كما كتلاحظوا معايا. نقولوا بلي هذا هو 3 متر ديال الثوب، وفي يعني الطول اللي عندي 3 متر، وفي العرض ديالو متر ونصف. انا هنا باش نشتغل الثوب ديالي مزيان شنو غادي نعمل؟ غادي نتني داك متر ونصف على 2. لاحظوا معايا متر ونصف هي اللي غادي نتني على 2، وغادي نرجع نتني على 4. هكا الطريقه هذه غير باش نخرج غير الجزء العلوي ديال الفستان، يعني غير داك الجزء اللي في الاعلى من الخصر للفوق، فهمتوا؟ غادي نتني هكذا على 2، يعني هنا متر ونص على 2 كتعطيني تقريبا 75 سنتيم، وكنرجع نتنيها على 4 كتعطيني 37 ونصف تقريبا.
ياك. دابا شنو غادي نعمل؟ هنا غادي نجي نحط الباترون ديالي، هنا ما غاديش نوضح لكم واحد الحاجه، ما غاديش نوضح لكم، ولكن غادي نشرحها لكم بالصوت ان شاء الله. المهم حطيت الباترون ديالي هكذا ديال الموديل ياك، باش نفصل الموديل، ولكن في الاسفل ديالو غادي نحط الباترون ديال الكم ديالي. واضح؟ يعني هنايا غادي نفصل تقريبا متر، غادي نفصل منه الباترون ديال الجزء العلوي ديال الفستان، وتحت منه مباشره غادي نحط الباترون ديال الكم. واضح البنات؟ وغادي نرجع يعني انا شرحت لكم لانه صراحه سهوا مني ما حطيتش الباترون، يعني ما فصلتوش دابا، فصلته بوحديتو، هي سهوا مني. انا نوريكم الطريقه الصحيحه هي هذه، يعني تفصلوا هذا ومن تحت منه مباشره غادي تفصلوا الكم. انا هنا كنكون فصلتهم بجوج بيهم ظهورا، يعني بجوج بيهم ظهر، ولكن غادي نحيد واحد الظهر وغادي نرجع نحط الباترون ديالي هنا، وغادي نفصل داك الخطوط اللي عندي بالزرق فاتح، باش هكذا كنكون حددت الامام. هنا غادي ندوز للثوب اللي بقى لي باش نفصل هاد القطعه هذه اللي كتشوفوا. يعني هنا عندي 2 متر د الثوب، والعرض ديالو متر ونص. داك 2 متر هي اللي غادي نتنيها على 4، يعني 2 متر هي اللي غادي نتنيها على 4، ونحط الباترون ديالي بهذا الشكل ونفصل. واضح البنات؟ يعني حنايا ملي فصلنا داك المتر في الاول راه حيدناه من داك 3 متر، يعني بقات لي 2 متر ومتر ونص العرض كتبقى ثابته. هذاك 2 متر غادي نتنيها هكذا على 2، لا 2 ثم على 4، وغادي نحط الباترون ديالي بهذا الشكل، كيعطيني مباشره 50 سنتيم في الاسفل، في الاعلى داكشي اللي زيدته. هنايا من بعد ما فصلت يعني هذاك القطع غادي نوريكم هنايا كيفاش كنفصل الامام وصافي، عفوا الكم. هنا كنكون فصلت يعني القطع ديالي كاملين. غادي ندوزو اول حاجه الطريقه ديال الخياطه ديالو. اول حاجه كنشبر هاد القطع اللي كيجيو حنا نقولوا القطع ديال التنوره ديال الفستان من الاسفل، وكنعمل له التكريش اولا لي بلي اللي بغيتو. فانا يعني غادي نعمل بحال اللي في الموديل، غادي نشبر الابره والخيط، وغادي نعمل غير بالابره والخيط. انا كنقول لكم الطريقه السهله، انما كاينه طرق ما اسهل، يعني بالماكينه كاينه يعني كاينه دواسات خاصين بالتكريش. صافي انا كملت هذا الجزء الاول. غادي نجي نهز الامام ولا الظهر بحال وغادي نحط الوجه عند الوجه، وطبعا المسافه اللي تكون يعني في الجزء السفلي ديال الفستان نحاول نبقى نكرشها حتى ترجع لي قد الجزء العلوي ديال الفستان. واضح؟ وغادي نشبر بلي زيبانغل ونمشي نخيط في الماكينه. نفس الطريقه اللي عملت هذا الجزء غادي نعملو بالنسبه هذا عملت الدار، غادي نعمل نفس الطريقه من الامام. هنا من بعد ما كملت الظهر والامام ديالي بالتكريش وهكذا دوزت عليهم بالماكينه، غادي نجي وغادي نحط الوجه عند الوجه الامام عند وجه الظهر، وغادي نخيط الكتفين من هنا. من بعد ما خيطت الكتفين ديالي بهذه الطريقه، نتوما غادي تفينيو الرقبه. سبق لي وشاركت معكم الطريقه ديالي كنفينيو بها الرقبه هكذا العاديه، غادي نخليها لكم حتى هي في صندوق الوصف ان شاء الله. ودابا غادي ندوز باش نمونتي اولا باش نفيني الاكمام. اول حاجه غادي نشبر الاكمام، الجهه اللي عملت واسعه هي اللي غادي تكون الفوق ياك، وغادي نكرشها بنفس الطريقه اللي كرشت يعني الفستان ديالي. غادي هكذا نجمعها حتى يرجع الطول ديالها قد الطول ديال الكم بهذا الشكل هذا، وغادي نخيط بالخياطه. انا من بعد ما كملتهم بالخياطه بهذا الشكل، دابا غادي ندوز باش انني غادي نخيطهم. غادي نخيطهم مع البياسه ديالي. غادي نفتح الموديل ديالي هكذا بهذا الشكل، وغادي نحدد المنتصف ديال الكم بواحد الكخا ولا بستيلو، مهم نتوما اللي ارتحتوا فيه. غادي نحدد هكذا واحد المثلث هكذا صغير، وغادي نحط داك المنتصف ديال الكم عند المنتصف يعني مع الكتف مباشره. والخياطه الكتف ديال الفستان دائما كتكون مفتوحه.
واضح. صافي هنا من بعد ما ركبت الكميمات بجوج بيهم غادي نشد بهذه الطريقه وغادي نخيط لي كوتي من بعد ما نكون فينيت الرقبه. هكذا غادي نشد لي كوتي ديالي وغادي نكون قربت انني نكمل الفستان ديالي. هنا من بعد ما خيطت كما كتلاحظوا الاكمام هنا جاو عندهم لاستيك. هنا ما يمكنليش نعمل لاستيك لانه صغير بزاف، غادي تجبروا لاستيك تعبروا على يدكم العبار اللي نتوما ترتاحوا فيه وصافي. وكنمشي وكنبدا نخيط في الماكينه. كنخيط اول حاجه على واحد هكذا وكنجبد لاستيك وانا كنخيط. من بعد مني كنكمل كنرجع نتني هكذا على داك لاستيك اللي انا عامله وكندوز بالخياطه وكنعمل تنيه هكذا في الاسفل. طبعا كنكون ديك الساعه ساليت الموديل ديالي. كنتمنى انه يكون واضح، تكونوا فهمتوا الشرح ديالي. كنتمنى انكم تدعموني بلايك، تخليوا لي التعليقات ديالكم، تخليوا لي الموديلات ديالكم عفوا تخليهم لي في الانستغرام ديالي، ولا مرحبا بكم عندي في الصفحه ديالي اولا في الجروب ديال محبي الخياطه والفصاله مع فاطمه. مرحبا بكم، تما كنشارك معكم الموديلات ديالي وكذلك الاراء ديالكم. تبقاو على خير، الى فيديو اخر ان شاء الله.